إلهي أتيت بصدق الحنين يناجيك بالتوب قلب حزين. إلهي أتيتك في أضلعي إلى ساحة العفو شوق دفين. إلهي أتيت لكم تائبا فألحق طريحك في التائبين. أتيت وما لي سوى بابكم فرحماك يا ربي بالمذنبين. وأحسن منها قول ربي جل وعلا: ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.